السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. هذا الفيديو اللي غادي نكتشفوا فيه واحد المنطقة زوينة بزاف، هي كتواجد نواحي مدينة مراكش. هذه المنطقة هي عين تيغدوين. سبحان الله، هذه العين كتمتاز بالمياه المعدنية العذبة، هي مياه غازية. نخليكم مع هذه المناظر الطبيعية. إلا عجبكم الفيديو خليو لي التعاليق ديالكم اللي كتشجعني، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وفرجة ممتعة.